طيب هنبدأ مع بعض بنمبر 1. نمبر 1 بيقول لنا ايه؟ Which of the following measuring relations is incorrect؟ يعني مين من الفور choices دول إجابة مش صح. Number أو choice A 1 microliter equals 1 by 10 power negative 6 liter، ولا 1 gram equals 1 by 10 power negative 6 kilogram، ولا 1 liter equals 10 power 3 milliliter، ولا 10 power 2 centigram equals 1 gram. تعالى كده نمشي مع بعض واحدة واحدة. Number 1 microliter equals كام لتر بالظبط؟ يبقى احنا كده عايزين نحول المايكروليتر لليتر. طيب عشان نحول عايزين نفتكر مع بعض البريفكسز اللي احنا اخدناها او عدت علينا قبل كده في شابتر 2 في يونت 1. احنا عندنا هنا اليونت، واليونت دي خلاص ممكن تكون لتر، ممكن تكون جرام، ممكن تكون سكند، ممكن تكون مول. طيب هنا لو عايزين البريفكس يبقى جزء اكبر من اليونت، فعندنا هنا مثلا كيلو، عندنا ميجا، عندنا جيجا. لو عايزين نصغر شويه البريفكس يبقى اجزاء من اليونت، عندنا دي سي، وبعد الدي سي عندنا سنتي، نصغر شويه عندنا ملي، بعد كده مايكرو، بعد كده نانو. طيب افتكر معايا عشان نحول من مايكرو لليتر، عشان نحول من مايكرو لليتر لليونت هنمشي قد ايه؟ طيب من مايكرو لملي ادي 10 باور نيجاتيف 3، من ملي لسنتي ادي كده 10 باور نيجاتيف 1، 10 باور نيجاتيف 1، ومن سنتي لدي سي 10 باور نيجاتيف 1، تمام، ومن دي سي ليونت 10 باور نيجاتيف 1. يبقى انت عشان توصل او تتحرك من المايكرو توصل لمحطه الليتر خلاص، شوف عندك 10 باور نيجاتيف 3 نيجاتيف 1 نيجاتيف 1 نيجاتيف 1، يعني كل ده 10 باور نيجاتيف 6. تمام، انا اديها بس بالتفصيل عشان تبقى فاهم كل حاجه. يبقى 1 مايكرو لتر، 1 مايكرو لتر equals 1 times 10 power negative 6 liters. يبقى أول تشويس مفيهوش مشاكل، دي صح. طب تعالى نشوف الثانية. 1 جرام لكيلو جرام، عايزين نحول من 1 جرام نشوف هل هي فعلا equals 1 power 10 1 by 10 power negative 6 ولا ال 1 جرام عايزين نوصله للكيلو جرام، من 1 جرام او الجرام عامه للكيلو جرام. تعالى معايا بقى هنا نشوف الكونفرجن بتاع الجرام للكيلو جرام. الجرام اهي دي مع اليونت، عايزين نحولها او نوديها لمين؟ للكيلو جرام، يبقى هنوديها الناحيه دي خلاص. من جرام لكيلو جرام يبقى 10 باور نيجاتيف 3، تمام، 10 باور نيجاتيف 3. يبقى 1 جرام equals 1 times 10 باور نيجاتيف 3. هل دي اللي مكتوب عندنا هنا؟ لا، يبقى B هي الايه؟ incorrect answer عندنا. 1 جرام equals 1 by 10 باور نيجاتيف 3 كيلو جرام. وطبعا مش محتاجين ان احنا نكمل لان هتلاقي دي صح ودي صح. خلاص امشي معايا على السكيل اللي انا عملته لك دلوقتي، هتلاقي ان ال 1 لتر equals 10 باور 3 ملي لتر، وال 10 باور 2 سنتيجرام equals 1 جرام. ف A و C و D correct answers، انما ال B هي ال incorrect answer. طيب number 2 بيقول لنا ايه؟ What is the mass percentage of hydrogen in chlorous acid HClO2؟ هو احنا عايزين هنا ايه؟ mass percentage of hydrogen. الهيدروجين ده جزء زي ما قلت لكم قبل كده من الكل. مين الكل عندنا؟ اللي هو الكومباوند اللي هو اسمه كلوروس اسيد. طيب ادي قانون الماس بيرسنتج. احنا عارفين ان عشان تحسب الكونسنتريشن خلاص فانت عندك طريقتين، يا اما الماس بيرسنتج يا اما الفوليوم بيرسنتج. طيب ادي الماس بيرسنتج. mass percentage equals طبعا mass percentage of hydrogen
equals mass of hydrogen طبعا mass of hydrogen in 1 mole of compound. الكومباوند عندنا 1 mole. mass of hydrogen over molar mass of the compound. الكومباوند اللي هو الكلوريك اسيد HClO2. كل الكلام ده times 100%. تمام؟ يبقى الماس اوف هيدروجين احنا هنا نركز معايا مدينا الايه؟ الهيدروجين 1. تمام؟ الكومباوند عندك ما فيهوش غير هيدروجين واحده بس. يبقى 1 من هيدروجين 1 اهو الاتوميك ماس من هيدروجين 1. يبقى الماس اوف هيدروجين 1. المولر ماس اوف كلوريك اسيد نحسبه مع بعض. الهيدروجين 1 بلس الCl 35.5 بلس O2 الاكسجينات الواحده ب 16. هنا O2 يعني 16 باي 2 يعني كام؟ 32. ده كده احنا جبنا مين؟ المولر ماس للكومباوند. تمام؟ كل الكلام ده تايمز 100% بالكالكوليتر هيطلع لك الريزلت 1.46%. 1.46% اللي هي تشويس دي. Number 3. What is the number of nitrogen atoms in 240 gram of ammonium nitrate؟ ammonium nitrate ده الكل، ده الكومباوند. الجزء طبعا اللي هو الايه؟ نيتروجين اتوم. زي ما اتفقنا بيسأل عن جزء في الكل. احنا عايزين number of nitrogen in ammonium nitrate اللي هو ال NH4 NO3. طيب يبقى كده هنعمل ريليشن بين الكل والجزء. الكومباوند اللي هو امونيوم نيتريت NH4 NO3 هو سألك عن مين؟ عن النيتروجين بس. طيب الكومباوند او ال1 مول من الكومباوند ده كله في قد ايه نيتروجين؟ كام مول اوف نيتروجين؟ ها عندك 1 اهي نيتروجين اهي وادي نيتروجين يبقى 2 نيتروجين 2 نيتروجين. يبقى هنا ال 1 مول من الامونيوم نيتريت containing 2 moles of A of nitrogen. انا ماشي معاك يعني عايز اقول لك بالتصوير البطيء عشان بس مفيش نقطه تعدي منها. احنا ممكن نحل باختصار شويه لكن انا بس عايز افهم الكل يبقى كل خطوه ماشيه ازاي. تمام؟ يبقى ال 1 مول من الامونيوم نيتريت containing 2 moles of nitrogen. طيب ال 1 مول بقى من الامونيوم نيتريت ده عايزين نحسب ال 1 مول، نحسب المولر ماس. ال 1 مول ده وزنه او الماس بتاعته قد ايه اللي هي المولر ماس. طبعا هو مدينا ال N او النيتروجين 14، الهيدروجين 1، الاكسجين كام؟ 16. نحسبها مع بعض. النيتروجين 14 بلس H4 H1 باي 4 يبقى 4 بلس ال N14 بلس O3. ال O3 عندنا الاكسجين ب 16 باي 3 ده اللي هو مين؟ اللي هو الاكسجين. كل ده اللي هو المولر ماس of ammonium nitrate equals 80 جرام. 80 جرام. طيب ركز بقى معايا. انت هنا جبت المولر ماس الامونيوم ايه؟ نيتريت. تمام؟ طلع كام؟ 80 جرام. طيب بس خد بالك هو سألك على number of atoms. المفروض يبقى انت بتتكلم عن حاجتين او الريليشن بتاعتك. انت لما تيجي تقسم كده الريليشن تعملها في جزء انت بتتكلم فيه عن الماس اهو، لان قال لك في البروبلم 240 جرام اوف امونيوم نيتريت. والجزء الثاني من الريليشن دي انت بتتكلم عن ايه؟ number of atoms. عشان الناس اللي ما بتبقاش عارفه لما تيجي تعمل ريليشن بين two quantities او two substances هنتكلم في الريليشن دي عن ماس ونمبر اوف اتومز ولا مول ومول ولا اتومز ومول. فانت على حسب البروبلم عندك بيقول لك هنا كام نيتروجين اتوم في كام جرام في قد ايه جرام من امونيوم نيتريت. يبقى الريليشن عندك بين ماس ونمبر اوف ايه؟ اوف اتومز. فاحنا هنا جبنا الماس اوف ايه؟
هو المولر ماس بتاعت الامونيوم نيتريت 80 جرام. طب ال 80 جرام دي المفروض بقى فيها كام اتوم من النيتروجين؟ احنا اتفقنا ان ال1 مول قبل كده، ال1 مول خلاص ده containing افوكادروز نمبر اللي هو 6.02 by 10 power 23. يبقى 2 مولز من النيتروجين فيهم قد ايه؟ 2 times افوكادروز نمبر، يبقى 2 times 6.02 times 10 power 23 ده ايه؟ اتومز. يبقى كل 80 جرام من الامونيوم نيتريت في قد ايه اتوم من النيتروجين؟ 2 times 6.02 اللي هي 12 يعني 0.04 by 10 power 23. طب المطلوب بقى منك ايه؟ يبقى في كام اتوم اهو، كام اتوم نيتروجين ب 240 جرام. يبقى لو عندي 240 جرام من الامونيوم نيتريت هيكون في كام اتوم من النيتروجين؟ يبقى هنا number of atoms of nitrogen equals 2 times 6.02 times 10 power 23 times 240 over 80. ده بالكالكوليتر هيطلع لك كام؟ 36.12 times 10 power 23 atoms. تمام؟ طيب اللي هي طبعا هتكون تشويس دي. طيب عشان ما تتوهش برضه تاني ركز معايا، لما يجيلك سؤال بيسألك عن جزء في الكل، جزء اللي هو الصغير النيتروجين في الكل والامونيوم نيتريت، فانت هتعمل ريليشن زي ما انت شايف كده بين الكل والجزء او الجزء والكل. طيب الريليشن دي هتمشي نمبر اوف مولز مع نمبر اوف مولز، ولا جرام مع يعني الماس مع ماس، ولا فوليوم مع فوليوم، ولا ايه بالظبط؟ على حسب ما البروبلم طالبه منك، او في حاجه جيفن وفي حاجه مطلوبه. هو قال لك عايز هنا ايه؟ نمبر اوف اتومز. يبقى هنا هنتكلم عن نمبر اوف اتومز، وهنا 240 جرام يبقى دي ماس. يبقى الريليشن عندك بين نمبر اوف اتومز وبين ايه؟ وبين الماس. تمام؟ دي كده بالنسبه لنمبر 3. نمبر 4 بيقول لنا ايه؟ What is the total number of moles of hydrogen ions which are found in 2.5 liter phosphoric acid? Its concentration is 0.7 molar. طيب هو هنا بيسألنا على ايه بقى؟ Number of moles of hydrogen ions ده الجزء which are found in 2.5 liter of phosphoric acid، وده الكل، ده الجزء من الكل. تمام؟ طيب يبقى الاول هنعمل ايه؟ هنجيب النمبر اوف، اهو عشان نجيب نمبر اوف مولز من الهيدروجين ايونز، عشان نجيب النمبر اوف مولز من الهيدروجين ايونز جوه الفوسفوريك اسيد، فاحنا محتاجين نعرف احنا عندنا اصلا كام مول فوسفوريك اسيد. تمام؟ طيب كان في قانون انتوا عارفينه للمولاريتي، المولاريتي ايكوالز ايه؟ number of moles of طبعا هو هنا بيتكلم عن فوسفوريك اسيد، يبقى اللي هو H3PO4 number of moles of phosphoric acid divided ايه؟ volume of solution اللي هو الفوسفوريك اسيد، عشان نجيب المولاريتي number of moles over ايه؟ over volume. طب احنا عايزين كده number of moles of phosphorus، يبقى number of moles of phosphoric acid اللي هو H3PO4 equals molarity times volume of a phosphoric acid. طيب المولاريتي موجودة عندنا اهي 0.7 تمام، times volume موجود عندنا 2.5 يبقى 0.7 times 2.5 equals 1.75 moles. طيب يبقى احنا كده جبنا ايه؟ number of moles of phosphoric acid. نقدر نجيب بقى number of moles of hydrogen، او هنعمل relation بين الجزء
والكل او العكس الكل والجزء. عندنا الكل اللي هو H3PO4 H3PO4 ده الفوسفوريك اسيد. طيب الفوسفوريك اسيد ده ال H3PO4 ده فيه قد ايه هيدروجين؟ هم 3 هيدروجين 3 هيدروجين. تمام. طيب يبقى ال H3PO4 contains 3 هيدروجين. يعني ال 1 مول من هنا المفروض كل 1 مول من هنا containing 3 moles من الهيدروجين. يبقى ال 1.75 مول من الفوسفوريك اسيد containing كام مول من الهيدروجين؟ يبقى number of moles of hydrogen equals 3 times 1.75 over 1 equals 5.25 مول اللي هي عندنا choice C. يبقى number 4 هنختار C. طيب number 5 بيقول ايه؟ Which of the following choices which of the following solutions which have equal molar concentration has higher boiling point؟ يبقى هنا مدينا 4 solutions وبيسأل على انهي واحد من الاربعه عنده higher boiling point. higher boiling point. طب تعالى كده نشوف كل واحد لما نيجي نفكه هيدينا كام مول. بس مبدئيا كده احنا اتفقنا قبل كده وعارفين when the number of moles increases the boiling point increases. خلاص ده الاتفاق اللي اتفقنا عليه قبل كده. طب تعالى كده نشوف مع بعض مين الاربعه يدينا largest او biggest number of moles. الهيدروجين ايودايد HI لما يتفك طبعا ال 1 مول من الهيدروجين ايودايد لما يتفك يدينا ايه؟ 2 مولز H positive plus I negative. طيب الامونيوم فوسفات NH4 by 3PO4 ده لما نيجي نفكه هيتفك ازاي؟ ركز بقى معايا كده. الامونيوم ال NH4 دي في منها قد ايه؟ 3 يبقى عندنا 3NH4 دي كده جروب خلاص 3NH4 positive بلس ال PO4 اللي هي الفوسفات جروب مفيش منها غير واحده بس PO4 نيجاتيف 3. يبقى هنا عندنا كام مول من الناتج ده من الريزلت ده؟ عندنا 3NH4 واحده بس PO4 يبقى عندنا كده 4 مولز. يبقى هنا 2 مولز وهنا كام؟ 4 مولز. طيب نكمل. عندنا الامونيوم كلورايد NH4Cl فوق كده هيدينا ايه؟ NH4 positive plus Cl negative 2 moles 2 moles. طيب NaI Na positive plus I negative 2 moles. يبقى السوليوشن اللي اداني largest number of moles اللي هو ammonium phosphate اللي هو choice B. Number 6. Which of the following colloids is formed from dispersion of liquid in solid؟ يعني هو بيسأل على colloid اللي هو liquid in solid. liquid in solid. شوف كده مع بعض التشويس اللي من عندنا. hair gel cheese butter من غير ما نكمل دي كده صح. خلاص الهير جل والتشيز والباتر خلاص دول كلهم liquid dispersed in solid. liquid بينتشر في solid. طيب milk hair gel and blood. المشكله هنا عندنا الميلك ده solid in liquid والبلد solid in liquid يبقى هنا ما تنفعش. طيب aerosol hair gel and mayonnaise. الايروسولز liquid in gas ما تنفعش والمايونيز liquid in liquid ما تنفعش يبقى دي برضو خلاص. مايونيز هير جيل اند تشيز طبعا هنا عندنا برضو مايونيز فايه تشويس دي ما ينفعش يبقى الوحيده اللي تنفع اللي هي مين؟ اللي هي ايه؟ يبقى نمبر 6 دي. طيب نمبر 7 35.5 milliliter aqueous solution contain 22.5 gram of sucrose. Its molar mass equals 342 gram per mole. What is the molar concentration؟ المولاريتي يعني of this solution. يبقى احنا هنا عايزين نحسب مين؟ المولاريتي. عشان تحسب المولاريتي زي ما اتفقنا من شويه احنا محتاجين نجيب مين؟ number of moles. يبقى number of moles of sucrose equals mass over
مولر ماس، ماس اوفر مولر ماس. طيب هل الماس مديها لنا؟ اهي 22.5 ماشي 22.5. طب المولر ماس مديه لنا برضه 342. نحسب مع بعض بالكالكوليتور equals 0.065 moles. يبقى كده جبنا مين؟ number of moles of sucrose. خلاص نعرف نجيب المولاريتي بقى. يبقى اللي هي المولار concentration molarity equals نفتكر مع بعض القانون number of moles of solute خلاص over volume of solution. Number of moles of solute over a solution. طيب النمبر اوف مولز لسه جايبينه حالا 0.065. الفوليوم اوف سوليوشن 35.5. بس ركز بقى معايا هنا الفوليوم بالمليلتر، احنا في المولاريتي بنحسب الفوليوم باللتر خلاص. فال 35.5 مليلتر دي لما نحولها للتر يعني ديفايدد 1000 يعني 0.0355 بالكالكوليتر equals 1.83 مولر. تمام اللي هو choice C. يبقى number 7C. طيب number 8 بيقول لنا ايه؟ 10 gram of hydrogen gas react with excess of oxygen gas according to the equation اللي مكتوب عندنا 2H2 plus O2 هيدينا 2H2. What is the reacted volume of oxygen gas؟ هو هنا سأل على أول حاجة الفوليوم of oxygen gas reacted volume of oxygen gas at STB. يبقى هنا طالب مني volume of oxygen and the mass of the produced water vapor. طلب مني mass of produced water vapor. طبعا ده سؤالين في سؤال خلاص. طيب يبقى عايز volume of oxygen وعايز mass of water vapor. دول كأنهم two questions عندنا من equation واحد خلاص اللي هي دي. خلينا نبدأ مع بعض في volume of oxygen. volume of oxygen طبعا انت عشان تجيب الفوليوم اوف اوكسجين خلاص هنعمل ريليشن بين الهيدروجين والاكسجين. طب ليه يا مستر عملنا بين الاكسجين والهيدروجين ما عملناش ليه بين الاكسجين والووتر فيبور؟ لانه ارجع تاني كده فوق خالص في هنا جيفن 10 جرام اوف هيدروجين في معلومه اداها لي عشان تساعدني. يبقى الريليشن عندي بين الهيدروجين 2H2 مع الطلب الاولاني هو الايه؟ الاكسجين. طيب افتكر معايا من شويه كده بسيطه انا قلت لك الريليشن دي هتمشيها فوليوم مع فوليوم ولا مول مع مول ولا ماس مع مول. شوف كده الهيدروجين هنا 10 جرام يبقى دي ايه؟ ماس. يبقى الهيدروجين هتتعامل معاه بالماس. طب الاكسجين هو طلب منك ايه؟ فوليوم يبقى ماس مع فوليوم. تمام؟ طيب ابدا بقى معايا كده نشوف هنحلها ازاي. 2H2 يعني هنا عندنا 2 مولز والاكسجين دي 1 مول ماشي. ال2 مولز بتوع الهيدروجين بكام جرام؟ احنا هنمشي بقى هنا ماس خلاص مع ايه؟ مع فوليوم. ماس مع فوليوم. ال2 مولز الهيدروجين الاتش ب1 الاتشال واحده ب1. طب هنا عندك 2H2 2H2 يبقى 2 باي 1 خلاص يبقى 2 اسف 2 باي 2 يبقى 4 جرامز 4 جرامز. نحسب مع بعض كده الماس اوف ايه؟ اوف هيدروجين 2H2 الهيدروجين اهي 1 يبقى 2H2 يبقى 2 باي 2 يبقى 4 جرامز 4 جرامز. كل 4 جرامز من الهيدروجين كل 4 جرامز هيدروجين المفروض reacts with 1 مول. ال 1 مول بقى عايزين نحولها لفوليوم. افتكر معاك ان 1 مول خلاص 1 mole of oxygen or of any gas at STB equals كام؟ 22.4 لتر. دي ثوابت احنا عارفينها قبل كده. ال 1 mole equals 22.4 لتر. طيب يبقى كل 4 جرام من الهيدروجين reacted with 22.4 لتر of oxygen.
يبقى ال 10 جرام هيدروجين المفروض reacted with كام لتر of oxygen. يبقى من الريليشن دي اقدر اجيب ايه؟ تمام، volume of oxygen. يبقى ال volume of oxygen equals cross multiplication 22.4 times 10 over 4. كل الكلام ده يطلع بكام؟ 56 لتر. ادي الفوليوم اوف اوكسجين يا سيدي اللي هو تشويس سي. المفروض خلاص هي الوحيده اللي فيها 56، يبقى اكيد سي كله صح، حتى دي هتطلع صح، لكن نحسبها مع بعض. الطلب الثاني ماس اوف بروديوس ووتر فيبر. هنا عندنا ووتر فيبر بقى، يبقى هنعمل ريليشن برضو بين الووتر فيبر والهيدروجين. يبقى 2H2 تمام produces 2H2O خلاص produces 2 moles. طيب بص بقى معايا، هنا ماس الهيدروجين اتعامل معاك بايه؟ بالماس، وهنا طلب ماس، يبقى نمشي ماس مع ماس. يبقى هنا ال 4 جرامز من الهيدروجين reacted with 2 moles من الووتر فيبر. هي الووتر ال 1 مول من الووتر فيبر نحسبه مع بعض، ال H ب 1 وال O ب 16، فال 1 مول خلاص ادي 2 اهي times H2 يعني 1 by 2 بلس ال O ب 16، يبقى دي كلها هتطلع بكام؟ 36 جرام. يبقى كل 4 جرامز من الهيدروجين المفروض produces 36 جرام من ايه؟ من الووتر فيبر. يبقى ال 10 جرام اللي هي الجيفن في البروبلم، ال 10 جرام هيدروجين هتدينا كام جرام ووتر فيبر؟ يبقى من دول نقدر نجيب ايه؟ ماس اوف water vapor H2O equals 36 times 10 divided 4 equals 90 جرام زي ما ايه توقعنا اللي هي choice. Number 9. Each of the following acids when dissolves in water it can yield يعني produce or it can yield more than one proton اللي هو ال H positive except مين؟ يعني كل دول لما بيدوب في الميه ممكن ينتج 1 هيدروجين ايون 1 بروتون، ما عدا مين؟ اسف مش ينتج 1 بروتون، more than 1 بروتون، ما عدا مين؟ اوكزاليك اسيد ولا سلفوريك اسيد ولا كربونيك اسيد ولا اسيتيك اسيد؟ شوف مع بعض. الاوكزاليك اسيد اللي هو COOH تمام؟ طيب السلفوريك اسيد H2SO4، الكربونيك اسيد H2CO3، والاسيتيك اسيد اللي هو CH3COOH. طيب ركز بقى معايا كده. الاوكزاليك اسيد واضح انه عنده 2 او 2 replaceable هيدروجين او replaceable بروتونز، عنده 2، يعني ده ممكن يدي 2 بروتونز تمام. السلفوريك اسيد عنده 2 replaceable هيدروجين 2 replaceable بروتونز تمام. الكربونيك اسيد نفس الكلام 2 replaceable بروتونز. انما الاسيتيك اسيد هنلاحظ ان عنده 1 replaceable هيدروجين only، يبقى ده الوحيد اللي ما ينفعش او can't yield more than 1 بروتون. كل اللي حيلته 1 هيدروجين، ما عندوش غير 1 هيدروجين replaceable هيدروجين بس، فما يقدرش ينتج غير او ما يقدرش ينتج او يعمل yielding لغير 1 هيدروجين ايون او 1 بروتون. يبقى نمبر 9 هنختار دي اللي هو الاسيتيك اسيد تمام. طيب نمبر 30. What does happen when a small crystal of solute substance is put in its supersaturated solution؟ يعني انت عندك supersaturated solution خلاص، وحطيت فيه وليكن مثلا sugar solution، بس supersaturated افتكر معايا اللي هو محلول فوق المشبع. احنا عندنا 3 درجات، unsaturated saturated اللي هو مشبع، unsaturated اللي هو غير مشبع، والسوبر ساتوريتد اللي هو فوق المشبع خلاص. طيب انت ضفت على السوبر ساتوريتد ده a piece of او crystal of sugar تاني. طيب ايه الاحتمالات اللي ممكن تحصل؟ A. The crystal dissolves in the solution only.
احنا اصلا هنا مش هتدوب اصلا، ده سوبر ساتوريتد، فدي مش هتنفع. The solution becomes saturated only. طبعا لما هنضيف الكريستال دي هيحصل الاول سي. بص كده في سي بيقول لك ايه؟ The molecules of the solute will be collected around the crystal only. فلما بنضيف السوليوت في السوبر ساتوريتد سوليوشن، كل سوليوت الزياده هيجي يتجمع على الكريستال اللي انت ضفتها، يعني هيحصل point C. The molecules of solute will be collected around the crystal. وفي نفس الوقت هيترتب عليها B. The solution becomes a saturated only. يعني C هتحصل في الأول هيترتب عليها B، وبالتالي solution becomes a saturated only. طبعا يبقى الكوريكت انسر عندنا اللي هي مين؟ اللي هي دي. خلاص؟ B and C. طيب نمبر 11. نمبر 11 بيقول لنا ايه؟ Carbon is found in the form of graphite and diamond. Mention 3 other forms in which carbon can be found. هنا ممكن نلاقي الكربون فين تاني غير الجرافايت والدايموند. طبعا من خلال منهجنا ممكن نلاقي الكربون في الباكي بول، تمام؟ وممكن الكربون نانو تيوبس. كربون نانو تيوبس سواء كانت الكربون نانو تيوبس دي سنجل وولد او مالتي وولد كربون نانو تيوبس. يبقى في 3 صور تاني ممكن نلاقي فيها الكربون في الباكي بول اللي هي السي 60، تمام؟ او في الكربون نانو تيوب سواء كانت سنجل وولد او مالتي وولد كربون نانو تيوبس. اوكي نمبر 12. Calculate the molar mass of calcium phosphate compound. الكالسيوم فوسفات عايزين نعرف المولر ماس بتاعه، يبقى نكتب الكيميكال فورمولا بتاعته صح. الفالنسي بتاعت الكالسيوم 2، هو الفوسفات اللي هي PO4 3. طيب يبقى الكيميكال فورمولا للكالسيوم فوسفات CaPO4 CA3 والPO4 باي 2، يبقى CA3PO4 باي 2. نحسب مع بعض بقى. بص على الاتوميك ماسز اللي ايه؟ اللي هي الجبن. الكالسيوم ب 20، الكالسيوم 40، يبقى 40 تايمز 3 بلس PO4 باي 2. البي الفوسفور 31، يبقى 31 تايمز 2، لان ال 2 دي هنوزعها على البراكت من جوه، خلاص؟ على الاكسجين وعلى الفوسفورس، يبقى 31 تايمز 2 بلس O4 وبره في 2، يعني 2 باي 4 كام؟ 8. 2 باي 4 8، يبقى عندنا 8 تايمز الاكسجين ب 16. نحسب دي كلها بالكالكوليتر، هتطلع كام؟ 310 جرام بير مول. 310 جرام بير مول. طيب نمبر 13 بيقول لنا ايه؟ Complete the following equation and rewrite it in the form of an ionic equation. طيب ايه الايكويشن عندنا؟ FeNO3 by 2 plus NH4 by 2 CO3. طبعا نكمل بس الاول الايكويشن مع بعض. FeNO3 by 2 ده aqueous plus NH4 by 2 CO3 aqueous. طيب ده هيديني ايه بقى؟ FeCO3 ده solid salt، ده ملح صلب، بلس 2NH4 NO3 امونيوم نيتريت، وده ايه؟ aqueous. طب ادي كده احنا كملنا الايه؟ الايكويشن. طيب الايكويشن اللي قدامكم دي كده بنسميها كيميكال ايكويشن، عايزين نحولها لايونيك ايكويشن بقى، عايزين نحولها لايونيك ايه؟ ايكويشن. طيب ادي الاف اي بوزيتيف 2 ده طبعا aqueous، تمام؟ بلس 2NO3 نيجاتيف aqueous بلس 2NH4 aqueous بلس CO3 aqueous. طبعا NH4 ده positive وال CO3 negative 2.
aqueous. طيب الرايت سايد ده solid هيفضل زي ما هو FeCO3 solid plus 2NH4 positive ده aqueous plus 2NO3 aqueous وده نيجاتيف. طيب تمام، هو طالب مني الايونيك ايكويشن. طبعا تعالوا نشوف مع بعض الايونز المتكرره في الناحيتين. هنا 2NO3 مع 2NO3 و2NH4 مع 2NH4، يبقى النت ايونيك ايكويشن Fe positive 2 خلاص aqueous بلس CO3 negative 2 aqueous تمام، هيدينا FeCO3 solid. دي كده بنسميها ايه؟ net ionic equation. Number 14. What is the type of the aqueous solution of sodium nitrate salt؟ طبعا sodium nitrate salt اللي هو NaNO3. هو عايز يعرف نوع السوليوشن ده، هل هو acidic basic ولا neutral. فرجع السولت ده لاصله. احنا عارفين ان السولت بيتكون من 2 radicals او 2 parts او 2 sections. البوزيتيف راديكال ده متاخد من بيز، والنيجاتيف راديكال ده متاخد منين؟ من الاسيد. فالان اي بوزيتيف ده متاخد من سترونج بيز اللي هو الان اي او اتش، ده كده سترونج بيز تمام. والنيجاتيف راديكال ده متاخد من الاتش ان او 3، والاتش ان او 3 انتوا عارفين هو النيتريك اسيد ده سترونج ايه؟ سترونج اسيد. يبقى واضح جدا ان السولت ده هو جاي من نتاج سترونج بيز مع سترونج اسيد، سترونج بيز مع سترونج اسيد. ما دام سترونج بيز وسترونج اسيد يبقى ده ايه؟ هيكون مع بعض السولت ده نيوترال او هاز نيوترال ايه؟ ايفكت. Number 15. In this reaction NH3 plus H2O, NH4 positive plus OH negative. What does each of the following represent in the light of Lewis' concept of acids and bases؟ يعني عايزين نعرف من الايكويشن قدامنا، عايزين نطلع مع بعض لويس اسيد ولويس بيز. افتكر معايا كده اللويس اسيد. اللويس اسيد اللي هو ايه؟ اللويس اسيد اللي هي substance which accepts a pair of electron. اللويس بيز substance which donates a pair of electron. اللويس اسيد substance which accept اللي بتستقبل pair of electron. انما اللويس بيز substance which donates تتبرع خلاص او بتمنح a pair of electron. فعشان نفهم او نطلع اللويس اسيد والبيز من الكلام ده كله او الايكويشن دي، تعالوا نبسط شويه الايكويشن ونكتبها في صوره الكترونيك ستراكشر او نوضح فيها على الاقل البونز اللي موجوده بين كل اتوم. ال NH3 ممكن نكتبها كده NH عندنا 3 بونز بين النيتروجين وكل هيدروجين اتوم. وهنا في 2 الكترونز عند النيتروجين. نفتكر معايا كده النيتروجين الاتوميك نمبر 7، لما اجي اوزع ال 7 ادي 2 5، يعني واضح ان النيتروجين has 5 electrons in the outer shell. فعندك 1 2 وفي 3 هنا مشارك بيه مع الهيدروجين دي، وفي الكترون رابع مشارك بيه مع الهيدروجين دي، وفي الكترون خامس بيشارك بيه مع الهيدروجين دي، وفي 2 زياده هم تمام. طيب ادي الايه؟ الامونيا. ال H2O ادي H وادي O وادي H تمام. طيب ايه اللي هيحصل بقى؟ تمام، انا سامع الناس بتقول ادي النيتروجين عندها 2 بير، عندها 1 بير اوف الكترون زي ده 1 بير اوف الكترون. هتعمل ايه بقى؟ دونيت ذا بير اوف الكترون تو ايه؟ تو ووتر، يعني هتمنحه لمين؟ للووتر. والهيدروجين اللي عند الووتر هتروح لمين؟ للامونيا. يبقى ادينا ايه في الاخر؟ NH4 اهي قدامكم NH4 بوزيتيف بلس ايه؟ OH نيجاتيف. فهو في اللويس اسيد واللويس بيز في واحده بتمنح بير اوف الكترون خلاص، بير اوف الكترون، والثانيه خلاص بتسلفها الهيدروجين اللي هي بتستقبل بير اوف الكترون. طيب يبقى من المنظر اللي قدامكم ده يبقى الامونيا جاز لو ال NH3 ده بنعتبره ايه؟
لويس بيز. تمام، لويس بيز. ليه لويس بيز قدامكم اهو؟ because it donates a pair of electron، اتبرع او منح pair of electron. طب مين بقى اللي استقبل البير اوف الكترون؟ الووتر. يبقى الووتر هنسميها ايه؟ لويس لويس اسيد. تمام، لويس بيز ولويس اسيد. طيب نمبر 16 بيقول لنا ايه؟ سلفوريك اسيد اللي هو H2SO4 H2SO4 is added to barium hydroxide. barium hydroxide الباريوم hydroxide اللي هو الكيميكال فورمولا BaOH by 2 BaOH by 2 until the reaction is complete. يبقى احنا ضفنا السلفوريك اسيد على الباريوم هيدروكسيد لغايه ما الرياكشن كمل. Write the balanced symbolic equation which represents this reaction. ده اول طلب. خلاص، يبقى نكتب الايكويشن مع بعض. When illustrating the physical state، واحنا بنكتب الايكويشن هنحدد الفيزيكال ستيت للباريوم هيدروكسيد only. خلاص ماشي يا عم. Then explain which is larger in number، وده الطلب الثاني. In number is larger in number of ايه بقى؟ the ions which are present in the beginning of the reaction or the ions which are present at the end of the reaction. طب عشان بس ما نتوهش خلينا نمشي مع بعض واحده واحده ونحاول ننفذ طلبات. اول طلب عايزين نكتب الرياكشن مع بعض. ادي ال H2SO4 plus BaOH اللي هو الباريوم هيدروكسيد by 2. تمام، الريزلت عندنا BaSO4 باريوم سلفيت بلس 2H2O. دي كده سمبل كيميكال ايكويشن. تمام، طيب خلصت كده اول طلب؟ لا، هو قال لي حدد الفيزيكال ستيت للباريوم هيدروكسيد. احنا يعني هنكمل له الخطوه الاولى عن طريق الفيزيكال ستيت، مش للباريوم هيدروكسيد كله. السلفوريك اسيد ده اكويس. تمام، طيب الباريوم هيدروكسيد ده ملح صلب سوليد. الباريوم سلفيت والووتر ده سوليد وده ايه؟ ليكويد. خلاص، طب هو كان طالب الباريوم هيدروكسيد بس. تمام ماشي. الطلب الثاني بقى لما يحصل تفكك بقى في الميه، انهي ناحيه يبقى فيها ايونز اكتر، في الليفت سايد ولا في الرايت سايد؟ ركز كده معايا. هنا ده مش هيتفك، الباريوم سلفيت مش هيتفك، ده سوليد. خلاص، والووتر مش هتتفك، احنا عارفين قبل كده الووتر مش هتتفك الايونز. السلفوريك اسيد الناحيه دي هيتفك، H2SO4 هيتفك الايه؟ ما دام هنا الناحيه دي مفيش تفكك فيها ولا هنا في تفكك فيها، يبقى واضح ان الناحيه دي النمبر اوف ايونز هنا في الجزء ده في الليفت سايد النمبر اوف ايونز هيبقى more than النمبر اوف ايونز الموجوده فين؟ في الرايت سايد. يبقى the ions which are present in the beginning of the reaction، اللي هنا يحصل فيه تفكك للايونز يبقى more than the ions which are present at the end of the reaction. ليه؟ لان هنا مفيش ايونز خالص مفككه، لان الباريوم سلفيت ده سوليد والووتر ما بيتفكش اصلا لايه ايون. الباريوم سلفيت ده بريسيبيتيتد هيترسب، يبقى هنا النمبر اوف ايونز هنا more than الرايت سايد. طيب last question number 17 بيقول لنا ايه؟ calculate the percentage of the actual yield of zinc sulfate. zinc sulfate طبعا اللي هو ZnSO4 if its calculated mass اللي هي theoretical mass او theoretical yield او theoretical yield equals 1.358 gram and its actual mass equals 1.148 grams. هو عايز هنا ايه؟ percentage of the actual yield. القانون واضح وصريح. percentage of actual yield equals actual yield اللي هو الناتج الفعلي over theoretical yield تمام times كام؟ 100%. اوكي نحسب مع بعض كده. الاكتشوال يلد 1.146 over 1.358 times 100%. بالكالكوليتر على طول 84.8
39%. ودي كده اخر اخر question معانا في البوكلت، بوكلت نمبر 2. لو في اي حاجه مش واضحه في الاسئله دي او ليك اي استفسار ممكن تكتب لي في الكومنتس على الفيديو، وانا ان شاء الله هجاوب على اسئلتك اول باول. شكرا ليكم، كان معاكم مستر جورج.